جماعة احنا عندنا حنة، ربنا يكتر من حنوناتنا، ولا اسمها حناننا ما علينا. المهم احنا عندنا حنة احلى واجمل وارق بجد هدير في الدنيا كلها. والعريس يا جماعة صابر، احلى صابر في الدنيا، ربنا يخليكم لبعض ويهنيكم ويسعدكم ونشوفكم دايما مبسوطين زي ما انتوا متعودين. في الحنة بيكون عندنا طقوس انتوا اكيد عارفينها وحافظينها، عشان نزلناها في فيديو فرح او حنة نور. اول حاجة بنحب نعملها بنخبز عيش بلدي او عيش فلاحي. من المرة دي صورت لكم كده لقطة من الفرن وهم بيخبزوه. استنى هوريها لكم. في اليوم ده انا كنت لسه رايحة مسافرة يعني قبل الحنة بيوم، وملحقتش غير حنونة بسكر واحدة كنت قايله لكم عليها. بصوا بصوا اهو تحفة. فرن بيتعمل بالطينة تقريبا وبيتحط عليه حاجة كده معرفش بتتعمل من فخار ولا ايه، وبنحط عليها العيش بيستوي. احلى عيش خلقه ربنا بجد. نرجع بقى لحنتنا تاني. شايفين العروسة قمرة ازاي يا جماعة؟ الله اكبر، قولوا ما شاء الله. ربنا يهنيك يا حبيبتي ويسعدك واشوفك احسن الناس كلها يا رب. الفنانة بقى، الفنانة العظيمة أمنية دي تقريبا بترقص دبكة، انتوا عارفينها، اللي هي السورية. اعتقد أمنية ليها اصول سورية، فهي بتعرف تعمل دبكة حلوة جدا وبنت زي القمر. واحلى حاجة فيها ان هي اسمها أمنية على اسم معروفة طبعا. دي اختها تقريبا اسمها سارة. بصوا الحنة كانت عائلية، كنا كلنا العيلة متجمعين. اول ما بندخل الحنة بنعمل فقراتنا المدهشة زي ما انتوا شايفين كده. دي فقرة ابو العروس، ده خاله يا جماعة، ده احلى خال في الدنيا بجد والله، ربنا يخليه لينا يا رب ويفرحوا كده بقى برضوى وهدير وعمر. المفاجأة الكبيرة بتاعتنا بقى، نور حضرت الحنة. نور وهدير ورضوى التلاتة اخوات كانوا بيناموا مع بعض وبياكلوا مع بعض ويلوسوا مع بعض ويشربوا مع بعض وكل حاجة، فنور ما قدرتش ما تجيش، كان لازم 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 تحضر معانا. وفرحنا جدا بوجودها، كانت مفاجأة تحفة لينا. ربنا يخليك لينا يا عمر، جبت لنا نور في الوقت المناسب. مليكة تقريبا كان داخل عليها دور تعب وعماله تقولي شيليني شيليني شيليني، وانا حبيبي مش فاهمه قصدها ايه. الفقره بقى المفضله لينا بعد ما حلنا بيتهد كده من الرأس، اول ما بنشم ريحه الطعميه بنجيب ناس بعدتهم. تقريبا ده اسمه رامي تقريبا. رامي الطعميه بتاعتك كانت زي القمر، دخلوا محمد يا جماعه. احلى طعميه بجد يعني، تحفه تحفه. وجاي على جوع على شوقه كده، فاهمين؟ بعد ما تنططنا وتهدي حيلنا بنبقى محتاجين شويه طعميه. انتوا عارفين بقى بنحط زي المره اللي فاتت عندنا طعميه دقه بتنجان مخلل جبنه وبيض. فجاه هحكي لكم بقى، احنا لقينا العروسه والعريس اختفوا فجاه، بندور عليهم مش لاقيين. طب يا جماعه احنا بنهيص لمين بره؟ دخلنا لقيناهم قاعدين بيشربوا شاي وبيتعشوا. الف هنا وشفا حبايبي على قلبكم. شايفين بقى الصواني ما شاء الله اللهم بارك، الصواني كانت طالعه تحفه. بنوزع عيش بلدي. احنا عملنا العيش البلدي في حنة نور، عملناه احنا عشان ناكله في الحنة، لكن خاله زمان قوي كنا بنوزع العيش اللي بنخبزه ده على البيوت على حبايبنا، فهو وزعه على البيوت وخبز عيش اللي هو العادي بقى اللي بناكله العادي ده، بس الحجم بتاعه كبير شوية، ده عشان الناس تاكل بيه في الحنة. هو اللي انتوا شايفينه ده ما شاء الله اللهم بارك. تسلم ايدك يا حسن ابو الحساسين ابو الرجاله، حسن ابن خاله محمد. بصراحه حسن وعمرو وهادي وكريم، مش عايزه انسى حد تاني، مش فاكره مين تاني، بس كل الولاد وشباب العيله كانوا واقفين وقفه رجاله حرفيا، بيوزعوا بيشيلوا بيحطوا بيلموا بيرصوا كل حاجه كل حاجه. وطبعا دول يعني برضو الستات تعبوا جدا اكيد يعني. اكيد انا اكتر واحده حاسه بيك والله. انا وانا بصور انا لسه ما ارتحتش من تعب نور، بس يلا الفرح كده كده بيبقى لازم فيه مجهود. عايزه اقول حاجه كمان، اكتر حد بيفرح بيحس بطعم الفرحه والحنه اكتر الناس اللي هم مش اهل الفرح. اهل الفرح بيبقوا دايخين كده، عارفين، حاسين نص احساس كده، مبسوطين بس ملخومين في نفس الوقت. عايزه اقول لكم نور دي تاني مره تتعشى فيها
كل شويه نقفشها بتتحش مع حد. هو بالهنا والشفا طبعا وكل حاجه يعني، بس يا رب يفتح نفسك يا ستي دايما. قصة حياة بقى الكاسيت ده احنا كنا فاكرينه صب وصوته عالي وجامد، ما شاء الله يا جماعة. ده تقريبا اللي كان بيتذاع فيه جمال عبد الناصر ايام ما امم قناة السويس. نور شافته قالت لك لا لازم اتصور بيه. ده اثريات دلوقتي يعني، حفريات. الفقرة اللي نور كانت بادئاها دي الفقرة المفضلة بتاعتنا بعد الحنة. بعد الحنة لما الراجل بيلم النور بتاعه والكراسي وبتاع الطعمية يمشي والمعازيم اللي هم جيران والمعارف يمشوا، بيتبقى احنا وخلاننا وعماتنا وكده بنقعد بقى نعمل حنة لوحدنا لينا، نشغل عمرو دياب ونرقص عليه. قولوا لي ليه ما نعرفش، بس دي فقرتنا احنا الخاصة بينا. ربنا يكتر افراحكم وافراحنا، واستنوا بقى الفرح الكبير.